فيتما السلام عليكم. ان شاء الله يريق عقلك يوم مليح، مبروك عيدكم، عيد ما تعاود ان شاء الله. نتمنى ان شاء الله يريق عقلك يوم مليح. نهار راكم تشارك قطون تاك ماشي قطون ولا زلابيه ولا وسيخ ماشي صغانينه تاس الصباح الطاس ما شاء الله يتهون اقتصادي، يتهون سوا الطاس تاوي الا مراغكم تقاويت ناخذ جوز ناخذ سناين ناخذ بيستاش على حساب مو ايوا باتافيلو وصافي وانا مشيت توسا ما شاء الله تبارك الله ثاون تصبحان تمني ان شاء الله يتماسو يتما هذاكم تعجب مرا تعجبكم وذا تمشي جمعي جمعي كومونتير ابوني او سيتي تيريفيا نقاوم توالمت مشيت توسا تمني هذاكم تعجب فهم ديك الطريقه النص. بسم الله. بسم الله. كوماسي خاري ازين كيلو نتقاويت نخدمت الجوز نخدمت من تخسنت نخ بيستاش نخ من غاشت نخ خضرنت شحال ازين كيلو نتقاويت هو نتقامني غاري يجي درت 100 غرام جنجلان تقامني تاني غديس صغاري وصافي وعاف اختار ميك دقز وخد حايخ مره خدي الميكسور غادي الحليب وحرق شويه الطاس الحرق شويه ولا غاز نقب صافي نقش ندير حامين خايخ تحيخ شويه الطاس على حساب كلش سي تعجبستي حية الطاس تعجبستي شويه تاع مني حد صافي اسك خير كافه كانيل شويه سكر بودر سكر بودر باش كاين جايين وهمو باش تغمي بالسر فلور دورانجي شويه زيت شكاس صافي نخمو واش تختك الشوط ني زيت نتكامني هكا تكيختني حتى تجغارس ملي تكيخ قريب من الشوا مو ولا سيت قريب من الشوا مو على حسابينا واش زرجت نكيختك الشوط هكا سيستم دي صافي نبقى هاي لا باتافيلو نورمال تولا تقات الزبده un pot de beurre l'effet beurre l'huile végétale je mets une casse un demi-verre là je mets cacahuètes grains de sésame grillés et après je les mixé et j'ai mis à peu près 2 cuillères à soupe de sucre en poudre et une petite cuillère de cannelle et un pot de fleur d'oranger, c'est tout. Bismillah. On prend ça. rien تزغ شويه تكسر ازاز خدمه قلنا لي دابا خليني الناس خليني باش هو يكسر هذيك خمس سوزكات عرفت يشتم يجلفي تخد هنا خصها ضروري دهنت مليح الزبده الزبده تخلطي الزجت خصك الزبده وانا هكنت من احسن يتخلطها محسن اثنين لي فeuilles j'ai mis 2 feuilles elle est trop rapide c'est pour ça que j'ai mis هذيك حدقت رابيد غيان توجد سويني تجي من بعد
صافي غادي تورا نتايد خاصك دروس تقنت دروس خاصك تقنت الطاس برجن على حساب ما استقنت جوست حيت تغنجشتوها صافي وكمان باش هذه زيا جنا مش سيتي انا بنت زيان تمو قاعد تقنت قاصه تقنت بارطاجي هذيك شنتوها حتى خشويطات شنخ خشويطه مو توارد مرخصه تقنت ثلاثه اربعه نطوريقين بقنتنت فوالا توارد قات كيشخمو الميت الجال كيفاش تنونيت ليس الطاس الطريقه مش اخذ الطريقه يقولون اخذ الطريقه ديالوان باش طازي خرج تجي فين واحد على الشهر الطاس هنا شويه من الزبده وها باسكو عاد ندهن ميطانيك كينات ميطانيك فران وني عندي بيستاش هذيك بيستاش فوالا هاتي تسخمو بس الكفينات هاي كيخمو داك الشوطه مش ما يقالك الشوطي غاشنت فوالا شويه يتخاص حيت خاص الدقوز قد صافي تورنت بس كيخمو باش الكمينه تنقش امو تورنت فوالا صافي هاد السفخ هاكت صافي كاش ندير ديك الكاروطه تزيانت دوين تا مود زيانت سامح نتايا حيت السماك تاتني والسنشا روخا قاع السنن قليل خاصك خمو باش تنقشمو هاد السفخ صافي تبرد شحال كاع لازم كيلو الناقه شحال كاع يكتب ما شاء الله في الصباح فهمت قات تمشي توسع شطورانت زيد الشوطه تقريبا كاين نقشين زيت نقشخ فهمت صافي وخدت نغسل الزبده وسقيت ويا الطاس الزبده دهن مره غمو ليجي غسلت الزبده يا مره عفارا السحمير طارم يحمى سوي كدغا 150 160 دوغري سودي باخي فاران السورفايي تقريبا تخزنت عزمت فاران خزنت باش واش نتحرك حيت قضيان تننا حيت نتا لا باتافيلو قد فراجيل الطاس صافي هاد الدهن خمار يامو يسيروا نسجل واش تختم بديت سيروا باتافيلو واش دخ تمنت واش دخ هاكا شنو كتشتي تسمي خاصك نمشي كاع فاش نرجع تواليت هاكا كيف النار صافي بديت واش تخسيرو كيختنين كيسان السكر مقرانا ركاس دوزين نوامان جي قيمتنا نيتنا تارمي بدل الكولور يعقبها مول الكولور دورا
Gire les tranches, je sais pas. Et ma somme de limon, tu veux le café. J'ai mis 2 verres de sucre, 1 verre et demi d'eau, quelques tranches de citron et une batte de cannelle. Et j'ai laissé cuire bien jusqu'à qu'il change la couleur. Regarde. Ça y est. C'est rapide, c'est vite. Maintenant, j'ai mis au four. On revient après. تبريفيري غتقص قبل حسن مالا خصني حتى اذا قسنتني قسنت امو قسنت على حساب نشنت خاصك تقصها مو هادي طريقة الفران على حساب مشي تاع الزون تاع القران شفت كرتي مجاليين امو ها انا خصك نططس ب 2 شبكيات كيلو شبكيه خازين كيلو ها صافي قشنا دي حاملنا سخت روح هذيك القفاران يا عز تعرف من بعد سكسيرو توانت مشيت توسا بيرسو صافي قشنا دي حرامين سختي تسوق تاع رمي ثموا ناقاش نسيرو نيكير غاسمط سيرو خصها هي غاسمط خصها تاع اللحمه خاصنا كامون نجاتسو فوالا صافي تجخدسو خاصها عاد الحمى اتزوقنت باش خاصها توطي باش سقان ثمنتني ثمنتني خاصها يلصق والو كنت خاص سوا جزيره قهويتني خفستاشني صافي سكرهم صافي تجخد الصمت هاكاش نتا دي حرامي صافي كمرك سختيد زوق شويه كنت سجوزني كنت سبيستاش كنت سقاويت كنت على حساب الغاشن على حساب شويه نتا من تني كي خمني ليتاس الصباح ما شاء الله فاشنت شتي قورات نغني ان شاء الله هيت ما سويثمات مني ان شاء الله هذاكم يعجب الصحه فطوركم مبروك رعيد ان شاء الله خيكم ديال ثمار الصحه دري حنا ان شاء الله هاد ورات نغني بسلامه.